علي، احنا دواوين مدارس مثل ما تفضلت. وانا اذكر لك شيء بسيط، وان شاء الله موجود اليوم، ان شاء الله موجود. اللي ينقل ينقل بس الطيب. خوش. الكلمة الكواكب. اي والله، حتى من لو مو الطب. كواكه صلحها. الطب بين ابو علي وبين زيد من الناس ما تنقل الا الكواكب. يسولفون بزمن بدر الرميض، الله يرحمه ويرحم والديك، يقول لي يا خطار من ضمن الناس اللي بالمضيف، بس الخطار ويها وي خير عجب الشيخ. انه يغربله. خوش. قال هذا الزلمه من نقول تفضلوا صيروا قدامه، لا تخلونه يقلط. خلينا نشوف هذا هندامه يوالم ما بداخله. خوش. اي، يقول اول يازه، ثاني يازه، تكررت السالفه، ثالث يازه انقلوا النعمه، قام غسل وشد على فرسه ومشي، لا فرسه تعلق لها. ولا هو توجب. احسنت. يقول الشيخ دار انقاض اخوي وشبق له من بعيد، السلام عليكم. السلام. قال له اريد عرب جريبه هنا تضيفني. قال له ابوي قدامك ابن رمية. بدر قدامك. احسنت. وهو بدر نفسه اللي حاكي. اي، هو قدامك. قال له يشبعني؟ قال له الله وكيلك خليتها اللشش. وانت؟ قال له وانت شلون؟ تغديت وطلعت. يقول فل النقاب. قال له شلون تغديت ما تغديت؟ وانا صرت قدامك. قال انت اشوفك تسترني وتفضحني. اي، قال له ادليك بمضيف وهلا شيوخ شيوخ. الله الله. الله عليك، أدليك بمضيف وهلا شيوخ شيوخ، فانوص بثنيته على الرمح مشجوخ. يا ابويا. من قال لشش ما خالطه بشلوخ، ودهن الحروية من ظروفه. الله الله. الله عليك، يكت الظرف كت ولا يقدر اقدار. والعنبر يبوخ يا ملث وحار. جميل. الهلا والمرحبا مطشر على الخطار، ولا عوز يخلع على ضيوفه. والله ونعم. الله يحفظك. قال له اسكت يا عمش هالحكي اللي تحكيه، هالغربال هذا البيك انا مسويه. قال له اسكت يا عمش هالحكي تحكيه، هالغربال هذا البيك انا مسويه، الدنيا تخلى من شرواك والله تي. اي والله. الدنيا تخلى من الخير تي بعد. اي والله. الدنيا تخلى من شرواك والله تيه. والله تيه، كون ترد والزود تشوفه. اي والله. او رده واكرمه ونص النشد بشلون. الله. رده إيه. واكرمه ونص النشد بشلون، انت بلا غدا ولا واصل الماعون. عون. انت بلا غدا لا واصل. ولا واصل الماعون، تسولف طيبنا وتدلل يتيهون، عد ابن رميض ملفاها. ملفاها. قال له ولو نفرض لو حكيت الصار. خوش. وقلت بدر الرميض ما شبع خطار. يا اهلي صدق. اصيرا سالفه للمنحدر والمار، تسوين الوادم سالوفه. سالوفه. ومن ملح السوالف عن بدر والضيف. من ملح السوالف عن بدر والضيف، اللي يريد الربيع يجز لسع الصيف. اللي يريد الربيع يجز لسع الصيف، يحكي بعقل عقله موش بام عريف. اي والله. يحكي بعقل عقله. بعقل عقله موش بام عريف، ويسولف بخته ومعروفه. وآه يا ملح السوالف، ها كثر عندك ملح. عليك زود. الله يسلمك. وآه يا ملح السوالف، ها كثر عندك ملح، شلون نزرع طيب من كم ندرس وصرنا فلح. والله والنعم منكم. هاي البرنامج الهوسي. نعم للبرنامج. اي والنعم منكم. الله يستاهلون. آه يا ملح السوالف، ها كثر عندك ملح. شلون نزرع طيب منكم ندرس وصرنا فلح. ما عليك زود. هو اللي ماشي له خير دوم محصول الربح. اي والله. هو اللي ماشي له خير دوم محصول الربح. هو الخير مثل هدومك، هو الخير خير مثل هدومك. ها. من تطلع تتكشخ به، الخير خير مثل هدومك من تطلع تتكشخ. الله عليك يا ابو علي، احسنت احسنت، وتحيه الك ولعشائر ابو صالح جميعا. الله يبارك.